4 أيام بس، 4 أيام على مونديال، والنهاردة مصر لعبت البرازيل. وأنا هقول لكم مين الراجل اللي خلى أليسون يطلب منه الفانيلا بعد ماتش. بس استنوا شوية. مصطفى شوبير عمل 4 تصديات قدام السامبا، ودقة تمرير 79%، وأعلى تقييم في منتخب كله. أليسون حارس ليفربول طلب منه الفانيلا شخصياً، ده اللي اسمه راجل. بس ما تفرحش بدري، هفوة من محمد هاني وأندريك جه بديل وحط الهدف اللي كسبهم بيه. الواد 19 سنة وراح يحضن أنشيلوتي، حرام على هاني. وفي أخبار تانية، أرجنتينا كسبت هندوراس 2-0، و4 لعيبة دخلوا منتخب لأول مرة في حياتهم. بس سكالوني طلع وقال كلام مخيف: إحنا مش في 100% مع كتير من اللعيبة. 4 أيام على مونديال وبطلوا العالم لسه مش جاهز. وخليني أوجعك بالرقم: USA صاحب مونديال خسر 3 من آخر 4 ماتشات تحضيرية. 3. بوتشيتينو قاعد يدخل بطولة بلده وهو مكسور. أنا شايف الراجل ده غلطة من الاتحاد الأمريكي، وقلتها من زمان: مفيش مدرب بيقدر يبني منتخب في 7 شهور. وآخر حاجة، كريستيانو لعب أول ماتش في وداعه. بورتوغال كسبت تشيلي 2-1، والراجل قال إن دي آخر رقصة. أسطورة خلاص. طب وإنت، إنهي خبر فيهم وجعك أكتر؟ غلطة هاني ولا كلام سكالوني ولا حال USA؟ سيبها لي تحت، أنا قاعد بقرأ.